You. California dreaming about you. اهلا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. اليوم نزلنا للشارع ورايحين نسالوا المواطن الجزائري ونقولوا له شكون حنا، ونشوفوا الاجابات كيفاش تكون. تبعوا معنا. لك شكون حنا، واش تقول لي؟ حنا اللي les équipes كاع تربحنا حبيبي. حنا jamais ربحنا واللي يجي ماركينا. حنا اللي بالبالون الى هنا. كنتما. طيطيط ماشينا، جات طيارة تدينا. شكون اللي دارنا تكتيك تاع تيش تيش ماشينا؟ تقول لي شكون حنا، نقول لك حنا اللي يجي يربحنا، c'est tout à fait normal. شكون حنا؟ حنا اللي ربحنا الالمان 82 ومازلنا نهضروا عليها. عطينا 500 اورو كي نجوا نلعبوا في l'Algérie، كي نكونفيرتيو la nationalité sportive. كيفاش ما فهمت؟ هو اللي يمد لهم 500 اورو نهار يجوا يلعبوا في l'Algérie. لا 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 لا، واو واو. احنا اللي رانا قاعدين. حنا اللي الخدمة ما كان. احنا اللي رانا قاعدين خويا العزيز، احنا اللي رانا قاعدين. حنا اللي من الميزيريه شبعنا. ما نزغوتش والله ما نزغوت، تولي على الخمسة تصيبني هنا. شكون حنا؟ احنا اللي راهو خسرنا. شكون حنا؟ حنا اللي رانا حابين واو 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 يخطينا. جيب لي chambre des chefs. شكون اللي جاب لنا chambre des chefs؟ هما. لا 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 لا، واو واو. شكون؟ واو واو. قلت شو مراد؟ موا. قلت رولي. واي. عنده الحق، راني فهمته. شكون اللي جاب لنا chambre des chefs؟ شكون؟ شكون اللي كرهوا لنا حياتنا؟ كيفاش شكون حنا؟ حنا اللي يجي يربحنا. حنا les joueurs تاعنا باردين وخلاص، حنا راهم مقلقين يروحوا l'Europe، توحشوا ال climat تاع l'Europe، هذا ما كان. شكون احنا يجي يربحنا؟ اللي دائما يربحونا احنا. حنا مولودية، حنا ماشي رواراوا دوكا، والله غير اللي يجي يربح. وحنا اللي يجي يربحنا. حنا les Algériens، شكون حنا؟ بردنا صديقي وما بردونا. حنا اللي يجي وخدنا. شكون اللي يضحك على بلادو؟ صح ما يخلي حتى واحد يضحك على بلادو. حنا هما. حنا اللي يجي يربحنا. لا لا، ربي يحفظك يا خاطيني كاميران. صح شكون حنا بيناتنا؟ قولها لي ليا. نهار ندوما. هذاك الله يعيشك. شكون حنا؟ شكون حنا؟ ثم النهار اقوى قناة في العالم كاع. حنا راه هلكنا يا حنا والو، حنا ولينا والو في l'Afrique. ومازال واقفين ومازال واقفين. حنا اللي مازال ما رحلوناش. دار ما كاش، قرايه ما كاش. وعمك احمد وتحية الجزائر. ترافدوا بيناتنا ونحبوا بلادنا. حنا ما كاين والو يا اخو من الاخر. حنا يا ودي حنا ما نحينا راو هذا نحي والله يرحم والديكم. les Algériens شكون حنا؟ حنا الجزائر. سينيغال حنا. خاطيني يا خونا سينيغال. شكون اللي على جالهم ولينا سيبورتيو زيمبابوي؟ ما كان والو حنا. راو حسب هذا الفريق ديالو، هذا فريق الوطني. حنا مليون شهداء الله يرحمهم. انا نحب الجزائر ما نحبش راو. شكون اللي يسكنوا في l'Afrique وما شافوش Coupe d'Afrique؟ راو جاي يلعب بها. شوف الاخرانية واش قال في السبيطار، قال لهم انا صحتي قبل الخضر، يسمع حب يقول صحته قبل l'Algérie هذه كاع، سمحنا كاع ما نسمعوش عنده. ومازال واقفين ومازال واقفين. اللي يجي يربحنا، هذوك ما يربحوناش تونس، انا جالوا اللي يربحونا. كاينه حاجة تاع سليماني، انا سليماني نعرفه مليح، سليماني باك دار ولد صغير، قال لي واش يجي تصور معايا. هذوك ماشي احنا هذوك. راوا والخروطو هادو هما. احنا هما، شوف شوف هذا انا هذا l'équipe nationale. احنا اللي سرقوا لنا كرارسنا اخويا ومازال ما عوضوناش. شكون سرقوا منك؟ الشعب. شكون حنا؟ سراقين. سراقين باينة شكون يا. نط ما صبتهاش. لا نط ما صبتهاش يا اخو، قاعد بيا يا اخو. انا شوف يا راك شو طابله هذه، نوقف من 8 تاع الصباح ل 8 تاع الليل باش ندي 100,000. انا لو كان ندي 500 مليون هذاك النيكرو ناكلو من نيف فوق 500 مليون خو. حنا هما يلي هما jamais ما ولاو هما، راك فاهم ولا ماكش فاهم؟ هما يهضروا هضره ثقيلة عليهم بزاف يا. تنطبق علينا الآية القرآنية، يقولون ما لا يفعلون. احنا هما بالذات. هاد l'entraîneur اللي كان دار لنا السكر هبلنا. شكون اللي طلعوا لنا السكر؟ هما. شكون اللي مردونا؟ هما. دار لنا شغل gonflana، رجعنا حنا meilleure équipe. وحنا شكون؟ حنا ما كان والو، حنا والو، حنا ال zéro. بردنا صديقي. هما بردونا. احنا هما الفريق الوطني العسكري. شكون اللي بهدلونا؟ هذوك ماشي احنا هذوك. أي تلعب هم يلعبوا l'équipe nationale تاعنا، الرجالة تاع النظام هما لم يلعبوا، هذوك اللي يردوهم l'équipe nationale ويلعبونا ويجيبونا ما خير ما اللي يجيبونا باش خلا يجيبوهم هذوك هذيك بهم براو تاعهم كاع. والو t'exister كاينه ça existe والو، حنا ما كاش في l'Afrique، ça existe pas. ومازال واقفين ومازال واقفين. حنا مولوديه. حنا اللي ناكلوا بيتزا بفريت خويا الله يحفظك. والله باردين قلوب يا تونس، ضربنا بزوج يا اخو، عيب يا. شكون حنا؟ حنا اللي يجي ربحنا شريكي من الاخر. حنا beaucoup d'argent واللي يجي يربحنا. يا ودي حنا تشكتوكه، حنا تشكتوكه يا اخو. شكون حنا؟ اللي يجي يربحنا. شكون حنا؟ ثم النهار خويا. حنا اللي يجي يربحنا اخو، وربي معنا وناس درقان. حنا الزواولة، حنا اللي ما عندنا والو، حنا اللي يجي يخبطنا ويروح. حنا اللي دراهمنا ما يسواوش، حنا اللي الخدمة ما كاش. ايه هذه هي يا خويا العزيز. والله غير supporter السنغال، والله غير supporter السنغال. اللي يجي يربحنا. حنا والله ما حنا كاع، والله ما راناش حنا. حنا ماناش حنا. حنا ماناش حنا كاع. حنا الخضرة اللي هبلتنا واللي ولينا نتمشاو برا كل مهابه. حنا اللي في قانون المالية حبوا ينسونا. عياونا عياونا والله غير عياونا، واللي يجي يربحنا direct. حطمونا وخلاص، c'est dommage. مقنوط، زعفان، مخنوق، القنطه، سكوت برك. يا ودي ما حناش حنا، معيونا خلينا منهم الله يحفظك. حنا شكون اللي يجي يدمرنا؟ حنا هاولك اللي نبيعوا ريحه في الطريق ما يجروش علينا. اللي يجي يربحنا. حنا حاجة ما تهمنا، حنا نحبوا لياسما اخويا. شكون احنا؟ احنا اللي مازال ما عطاوناش l'AADL ورانا نستناو. دار ما كاش، قرايه ما كاش. هذه شكون احنا خويا العزيز. حنا ضدهم ما نجيبوا والو خو. حنا اللي يجوا على مصلحتهم ويحبوا دراهم وقال لك هذه دار نخله اللي عمرها ما تخلى. خوك واش نقول عليك يا الجزائر، حالتك حالة المقنين زين الحاير. نتوما النهار. شكون حنا؟ حنا ما نخلطوهاش، نترافدوا بيناتنا ونحبوا بلادنا malgré حياتنا كرهونا مردونا هاوشونا. انتم مشاهدينا الكرام، كانت هذه هي اجابات الجزائريين على السؤال تاع اليوم. ابقوا اوفياء لينا وما تنسوش تحبيتوا تقترحوا لنا مواضيع، تبعتونا عبر البريد الالكتروني الظاهر اسفل الشاشة. سلام.